السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير يا جماعة. النهاردة عايزين نبدأوا نعملوا ورقة لحمة للناس، حتى اللي مش اللي لسه بتبتدي حياتها، مش عارفين يعملوا أكل مظبوط. خليكم معايا. للعرايس الجداد، للي مش عارفة تعمل ورقة لحمة حلوة لجوزها، تعالي معايا وخليكي تعملي أحلى ورقة لحمة لبيتك وعيالك. حتى لو انت عروسة جديدة هتبدأي معايا وهتعملي ورقة لحمة مظبوطة ما شفتهاش في أي حتة، هتشوفيها عندي أنا. تعالي معايا، هاتي نص لحمة وهتروحي عند الجزار وتقولي له هات حتة من دي منديل، ده حلو جدا جدا. هقولك هتفرديه ازاي وتعمليه ازاي، وهتطلع ورقة لحمة بدون سمنة وبدون أي إدام، بالحتة ديت. هنحط اللحمة عليها ونتبلوها، وهوريكم هعمل لكم ورقة لحمة بدون خضار، بدون بطاطس، بدون أي خضار. خليكم معايا وهنبتدي مع بعض وهتدوقوا أحلى ورقة لحمة في حياتكم. المقادير عندكم: 5 بصلات حلوين، كتري البصل، بصل أبيض يا ريت بلاش أحمر. 5 بصلات دول حلوين جدا. 5 بصلات، ويا ريت بصي حلقات كده صغيرة حلوة. وهتجيبي فلفل اسمر وملح، هتجيبي معلقه سكر جميله جدا وبتخلي اللحمه تستوي، وهتجيبي نص فنجان خل، وده السر بتاعنا. الخل دوت هيخلي انسجه اللحمه طريه وحلوه. الخل ده هيبقى جميل قوي وهيعمل مزازه للحمه، هيخلي لك ورقه لحمه تحفه تحفه تحفه، عمرك ما كلتيها عند حد. هي دي، وخليكي معايا وهتعملي احلى ورقه لحمه. وكم ورقه لورا اهي، الورق اللورا ده اللي مش عارفه يا ريت تجيبوه في طازه وجميل، ما تجيبوش المتخزن. وهتجيبوا 3 قرون فلفل حامي، يا ريت يبقى طعمه حلو وبارد، بس اللحمه لما بتبقى في الحامي بتبقى تحفه. وهعملها لك بدون خضار. والنص كيلو لحمه اللي معانا اهي بالمنديل دوت جميل جدا. بصي اللحمه، وجيبي لحمه حلوه كده من الظهر، قولوا من ظهر العجل كده، هيديكي حته لحمه كويسه. وهتشتغل هتعملي حته ورقه لحمه محدش دقها ولا هيدوقها الا عندك. خليكي معايا وهقولك بالظبط هتعملي ورقه اللحمه دي ازاي، خطوه بخطوه، وركزي معايا قوي قوي قوي. بصي يا حبيبتي، هتجيبي البصل وتكبيه كده على اللحمه. خليكي معايا، طبعا غسلين اللحمه ومظبطينها ومخلينها ايه. بصي دعكيها كده بالبصل، خليكي معايا يا ماما اهي بالمنديل دوت، خليه زي ما هو في قلب اللحمه. هقول لكم هتعملوا فيه ايه وهقول لكم تفردوه ازاي، مش هقطعه ولا حاجه. هتجيبي شويه الخل دول الجمال وهنكبوه عليها، وهتجيبي كل البهارات اللي عندك دي، فلفل، ورق لورا، ملح، السكر، وتكبيه على التوابل دي كلها. ركزي معايا، وكله وهندوبوه ببعضه، سهلة وسريعة، ولا تجري بقى ولا تعملي، حاجة سهلة وموجودة عندك في البيت، وكل التوابل طبعا موجودة عندك. وسيبيها حوالي نص ساعة في قلب التتبيلة دي، وتفرجي على ما تحطيها في الورقة ايه اللي هيحصل، وتفرجي على طعمها والتست العالي بتاعها. هتبقى جميلة جدا وجميلة وهتعجب كل اللي عندك في البيت. ولو حتى عم تعمليها انت وجوزك بس، يا دوبك تكفيكوا وتبقى جميله جدا. جالك ضيف، جالك حاجه، هتعجبك. واعملي جنبها شويه رز وهتشوفوا جمالها. وخليكم معايا. بصي ركزي معايا، هنجيب ورقه زبده وتحتيها ورقه ألمونيا عشان نقفلوا ورقه اللحمه دي. ركزين معايا. هتجيبي الزيت وتدهنيها زيت من تحت سيان، هي ورقه عادي، ورقه لحمه، بس احنا بنعملوها مظبوط عشان تطلع حلوه جدا. ماشي يا حبيبتي، ماشي يا حبايبي. واهي هتدهنيها. هتجيبي الورقة التحفة دي، حتة دي، وتفرديها متبلاها كده زي ما هي على تتبيلتها. وهتجيبي اللحمة تفرديها كده. بصوا الجمال بقى ده، ركزي معايا. بصي خليكي معايا، بخلي بالحاجات دي بعد نص ساعة هتفرديها في ورقة اللحمة. بصي اهي، بصي كده
بصي بدون خضار هتطلع لكم ورقة لحمة تحفة تحفة تحفة، ما كلتوهاش عند حد. اهي بصوا الجمال، بصوا ورقة اللحمة اهي. كتري البصل عشان تبقى حلوة وتفيسيها كده في قلب البصل، والورق اللورا اهو بيعمل لها ريحة بدون سمنة بدون اي اقدام. الحتة اللي احنا حطيناها السمينة دي هي دي اللي هتسويها، ودي تقعديها كام ساعة ونص في الفرن. تعلي النار، اول ما الريحة تطلع توطي النار بقى وتسيبيها على نار هادية. هتدوقوا احلى ورقة لحمة جميلة جدا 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 وهتعجبكم، وصحة وعافية. وهقفلها معاكم، خليكم معايا. خليكم معايا اهي، شايفينها نفس الحكاية. هنقفل ورقة اللحمة كده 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 كده، شايفين كده كده. تحطيها في الفرن صينية او او حاجة كده، طبق صينية صغيرة كده، وتسيبيها ساعة ونص. ساعة ونص هتطلع معاكي احلى ورقة لحمة وجميلة جدا ممتازة. وبعد ساعة ونص هطلعها لكم واوريها لكم. ولو عجبكم الفيديو دوسوا اللايك الحلو بتاعكم واشتركوا في القناة، وهرجع لكم تاني بعد ما تستوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا يا جماعة، رجعنا نشوفوا ورقة اللحمة دي استوت ازاي. اتفرجوا معايا على الجمال والحلاوة. ولو جالك ضيف عاملاها في بيتك تحفة. بصوا الجمال، بصوا اللحمة مستوية وطعمها وريحتها، والله والله جميلة جدا. اعملوها يا جماعة وكلوها مع شوية رز، مكرونة لسان عصفور، شوية خضار. انا اكلي كله في الفرن. يعني الميزة اللي عندي ان بحب اكل الفرن جدا، ما بحبش اكل البوتاجاز. يعني التسبيكات والمقليات والحاجات دي لا لا لا، ما بحبش. انا لقيت الموضوع اكل الفرن صحي وجميل. اول ما تقومي من النوم عندك ضيوف، جيبيلك مثلا جايبه كيلو لحمه، اعملي نص ونص، حطي كيلو على بعضه واعمليه. اكل فوق الجمال، فوق الريحه تحفه. بصوا حته اللي هي دي اهي اتهرت مع نفسها. بصوا اقسم بالله ما حطيناهاش حاجه. بصوا منزله قدام قد ايه، وبدون سمنه بدون اي حاجه. لفينا الورقه قدامكم زي ما كانت. بصوا الجمال وبصوا الحلاوه، بصوا اللحمه عشان اوريها لكم بس مستويه بطريقه تحفه. ولا سليق بقى ولا تسلقي لحمه، والطعم حكايه. الطعم تحفه تحفه. تغمسيها بعيش بلدي، تيجي اعمليها لسان العصفور جنبها شويه رز، في منتهى الجمال. بصوا انا بقول لكم مستويه. بصي اهي لدرجه ان بصي تفصل مني اهي. بصوا السوا تحفة، ولا سليق ولا حاجة. الخل كمان عامل لها طعم حكاية. الخل مع السكر ظبط طعمها. سيبوها نص ساعة ودخلوها الفرن، وسيبوها ساعة في الفرن، ساعة ونص اهي. تحفة وجميلة وبالهنا والشفا، ويا رب تاكلوها على خير. ولو عجبكم الفيديو دوسوا اللايك الحلو بتاعكم واشتركوا في القناة وصحة وعافية، وجربوها وهتدعولي والله. وبالهنا والشفا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.